الرحمن الرحيم، صلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. مرحبا بالتلاميذ الأعزاء في الدرس الأول les opérations sur le nombre relatif السنة الثانية إعدادي. بطبيعة الحال هذا الدرس c'est un rappel بالنسبة لاني بريسيدونت، بالنسبة للبروميير كوليج. وهذا الدرس هذا هو مهم جدا باش ممكن نخدمو هاد السنة دوزيام كوليج بطبيعة الحال بأريحية وما تكونش عندنا مجموعة من العقبات اللي كتعترض مجموعة من التلاميذ. دونك بور لي زوبيراسيون سور نومبر ريلاتيف، أول حاجة غادي نتعرضوا ليها هما لي نومبر ريلاتيف. معنا شنو هي لا ديفينيسيون ديال ان نومبر ريلاتيف. قبل غنديرو واحد شويه ديال ليستوريك ديال لي نومبر. اول ما تعرفنا على لي نومبر تعرضنا على لي نومبر اونتي ناتوريل، لي زونتي ناتوريل. من بعد تعرفنا على لي نومبر ديسيمو. من بعد تعرفنا على les nombres fractionnaires, les fractions, et ainsi de suite. المهم هادو هما ثلاثة ديال نسميوهم دي فورم، ثلاثة ديال لي فورم ديال لي نومبر لي زونتي ناتوريل، الأعداد الصحيحة الطبيعية. مثال 0 1 2 3 et ainsi de suite. سميناهم دي زونتي ناتوريل لانهم دي زونتي اعداد صحيحه ما فيهمش لا فيرغول، بطبيعه الحال هذه راه بوان فيرغول. ناتوريل لانه في الطبيعه الاصل اننا كنلقاو 0 1 2 3 4 et ainsi de suite، فسميناهم لي زونتي ناتوريل وكنا كنخدموا بهم. نفترضوا ان الانسان البدائي في التعرض ديالو للرياضيات اول حاجه تعامل فيها مع الاعداد العد باش يحسب، كان كيتعامل مع هاد لي زونتي ناتوريل. من بعد بطبيعه الحال طوروا لي بوزوان ديال الانسان واحتاج انه يستعمل لي نومبر ديسيمو. بغى يعبر مثلا على ان انايا وواحد اخر خدينا واحد الحاجه والنصيب ديالي انا مثلا هو 0.5. احتاجينا كذلك نعبروا ما عرفتش الا قسمنا واحد الحاجه على 5 مثلا، واحد قسمنا على 5 تعطيني 0.2 يانسي دو سويت. مهم خدينا هاد لا فورم هادي اللي كنسميوها لا فورم ديسيمال ولينا كنتعاملوا بلا فيرغول، سكي في ولا عندنا هاد لا بارتي ياك ديسيمال. من بعد بطبيعه الحال طوروا كذلك لي بوزوان ديال الانسان في الطبيعه وبدينا كنحتاجوا نتعاملوا بلي فراكسيون. باغ اكزومبل الا عندي عندنا 10 درهم وبغينا نقسموها على 3 الناس ياك ديفيزي بار 3 غتعطيني 3.333 à l'infini. بطبيعة الحال هاد 10 درهم اللي بغينا نقسموها على 3 الناس غتعطينا 3 درهم فيرغول 3333. بطبيعة الحال هذا سي با اون فورم ديسيمال، سكي في ما يمكنش نكتبوه في هاد لا فورم ديسيمال. اذا احتاجينا اننا نكتبوه في لا فورم فراكسيونير، اذا غنكتبوه في هاد لا فورم 10 sur 3 ولا عندنا نيميراتور دينوميناتور، وبالتالي ولينا كنتكلموا على لا فورم فراكسيونير وكنتكلموا على لي نومبر فراكسيونير، كنتكلموا على لا فورم فراكسيونير واستعملها هذه. اذا احنا دابا كانوا عندنا لي زونتي ناتوريل، من بعد لي نومبر ديسيمو، من بعد لي فراكسيون. بطبيعه الحال ما حد الانسان كيتطور، ما حد لي بوزوان ديالو كيكسروا، اذا خصو يعبر عليهم او نيفو ماتيماتيك. اذا احتاجينا اننا نتكلموا على اون كاتريام فورم الا بغينا نسميوها اون فورم، هما لي نومبر ريلاتيف. الفكره هما هاد لي نومبر ريلاتيف شنو هما؟ هاد لي نومبر ريلاتيف سوا يكونوا دي زونتي ناتوريل دي زونتي ريلاتيف او يكونوا دي نومبر ديسيمو ريلاتيف، هو انهم ممكن يكونوا دي نومبر بوزيتيف او دي نومبر نيجاتيف. لي بوزوان ديال الانسان ممكن يكون فيها الكوتي بوزيتيف ممكن يكون فيها الكوتي نيجاتيف. اكزومبل واحد الانسان كيفيرسي في لا بنك، عنده ان سالير وعنده واحد التوفير كيوفر كيشطلو في كل شهر
وعنده ان كونت ياك كيوفر فيه. مثلا واحد الشهر وفر 1000 درهم، الشهر الاخر وفر 700 درهم، واحد الشهر اخر وفر نقولوا حنا 3000 درهم. هاد السيد في الاخر ديال الشهر غيجيه لو غولفي بونكير وغيلقى فيه 4700 درهم. باش نبينوا له انه هذا راه واحد التوفير، معناه واحد لو بلوس بالنسبه له، كنقولوا في الاخر ديال غولفي بونكير عنده 4700، معناه الكونت ديالو نقولوا حنايا ان كونت بوزيتيف. هاد لو كونت بوزيتيف عبرنا عليه بهاد لو نومبر اللي غنسميوه ان نومبر بوزيتيف. نفترضوا ان واحد الانسان كيخرج من الكونت ديالو، المهم كاين لونطري والسورتي مثلا، كاين شي حاجه اللي هي اكتيف وشي حاجه اللي هي باسيف. دو فاسون هادو دي تيرم كيتستعملوا او نيفو ماتيماتيك ايكونوميك، ولكن نقولوا حنايا ان هاد الانسان كيوفر وكيصرف. لقينا انه كيصرف مثلا، صرف واحد ما عرفتش 2000 درهم، صرف واحد 5000 درهم، صرف واحد 1500 درهم. في الاخر لا بونك كتصيفطلو كتقول له راك خديتي من الكونت ديالك هاد الشيء، معناه الا جمعنا هاد الشيء غيعطينا 7500 ولا 8500 درهم. باش لا بونك تبين له في الغولفي بونكير، تبين له انها هاد المونطون هذا راه خرج من الكونت ديالو، راه ضاع فيه، راه سي ان كونت نيجاتيف، كنديرو موان 8500. هنايا احتاجينا نستعملوا لي سين موان اي بلوس باش نبينوا في لي نومبر راه ممكن يكون لو نومبر بوزيتيف ولا يكون نيجاتيف. من هنا جا لو تيرم غولاتيف، معناه سوا بوزيتيف سوا نيجاتيف. اذا من هنا ولاو عندنا من غير لي زونتي ناتوريل، لي نومبر ديسيمو، لي فراكسيون، ولاو عندنا لي نومبر غولاتيف. مزيان. اذا هنايا في لا ديفينيسيون ديال لو نومبر غولاتيف. بالنسبه لي نومبر غولاتيف هذا بطبيعه الحال قلت لكم في الاول ديال الدرس، هذا سي ان رابيل. نعرف بزاف ديال لي نوسيون اللي كنتكلم عليهم دابا راكم شفتوهم قبل. ملي كنتكلموا على لي نومبر غولاتيف بطبيعه الحال كاين دي نومبر بوزيتيف وكاين دي نومبر نيجاتيف. مزيان. هاد لي نومبر بوزيتيف اكزومبل 5 3,2 1,7 12 et ainsi de suite. Au les nombres négatifs, exemple, moins 2, moins 3, moins 11, moins 7,13 et ainsi de suite. Ou même les nombres positifs et les nombres négatifs, كاين 0. طبيعة الحال 0 واش كنقولوا عليه بوزيتيف كنقولوا عليه نيجاتيف؟ 0 نحسبوه مع لي نومبر بوزيتيف ونحسبوه مع لي نومبر نيجاتيف. مي لا ريبريزونطاسيون غرافيك ديال لي نومبر غولاتيف ما كنديروهاش هكذا، وانما كنديروها بلا دغوات. الا عقلتوا على لا دغوات نيميريك ولا لا دغوات غراديوي كنبدلوا، لان كنعرفوا ان لي نومبر لا نوسيون ديال لي نومبر انها انفيني، وحنا كنعرفوا او نيفو جيومتريك لا فيغور اللي هي انفيني راه هي لا دغوات. اذا كناخذوا اون دغوات، كناخذوا لو زيرو بريسك في لا مواتيي. ا دغوات كنقولوا كاين لي نومبر بوزيتيف، اي ا غوش كنقولوا كاين لي نومبر نيجاتيف. وهنا كنجيو كنديروا اون سورت دو غرادياسيون، تدريج. طبيعه الحال الا عندي دفتر كناخذ ان كارو، الا عندي بالمسطره ناخذ 1 سنتيمتر ولا 2 سنتيمتر ولا المهم معليش، المهم تكون عندنا ميم غرادياسيون وكنقولوا هذا 1 2 3 4 5 et ainsi de suite. وهنايا كناخذوا moins 1 moins 2 moins 3 moins 4 à l'infini. اذا كوم سا كيولي عندنا اون ريبريزونطاسيون غرافيك ديال هاد لي نومبر غولاتيف. بطبيعه الحال هذا راه دون فاسون كونفونسيونيل وعيد كنتفقوا عليها. ا دغوات لي نومبر بوزيتيف، ا غوش كاين لي نومبر نيجاتيف. مزيان. اذا هذا بالنسبه لا ريبريزونطاسيون غرافيك.
كاين au niveau ديال la comparaison entre les nombres relatifs حنا عموما كنقولوا ان les nombres positifs هما كبر من les nombres négatifs واننا كل ما مشينا à droite كل ما العدد كبر 5 كبر من 4 4 كبر من 3 10 كبر من 9 et ainsi de suite même chose بالنسبه لي nombres négatifs كل ما مشينا على اليسار كل ما العدد صغر لان moins 4 est inférieur à moins 3 moins 3 inférieur à moins 2 اذا غنخرجوا بواحد القاعده ان لي نومبر كيمشيو في هذا لو سونس اذا كل ما مشيت من اليسار لليمين كل ما الاعداد كتكبر وكل ما مشيت من اليمين لليسار مزيان يالي كل ما الاعداد كل ما الاعداد كتصغر اذا كل ما مشيت من اليسار من اليمين لليسار الاعداد كتصغر اذا مشيت بحال هكا غادي الاعداد كتصغر وكل ما مشيت من اليمين من اليسار لليمين كل ما الاعداد كتكبر اذا هذا بالنسبه لا كومباريزون اونتر دو نومبر ريلاتيف نديرو ان اكزومبل ياك ما نطولوش بزاف في هذا الشيء ولكن مزيان نوقفوا عندنا مثلا كومباري لي دو nombres وناخذوا 3 cas ولا 4 cas مزيان لو بروميير كا مثلا قالوا لي a moins 5 et b moins 3 deuxième cas ناخذوا مثلا a égale à moins 3 et b égale à 2 نديروا لنا moins 2 نديروا لنا 3 troisième cas ناخذوا مثلا a égale à 11,2 et b égale à 11,05 مثلا 25 quatrième cas ناخذوا مثلا a égale à moins 11 b égale à مثلا moins 10,5 المهم اذا بالنسبه لنا هنايا عندنا ناخذوا ان cinquième cas a égale à 1,125 123 و b égale à 1,173 مثلا واخا دونك حنا بالنسبه لنا هنايا لو بروميير كا عندي a égale à moins 5 b égale à moins 3 مزيان هنايا اش قلنا هادو دو نومبر نيجاتيف شكون اللي كبر من شكون b كبر من a b est supérieur à a علاش حنا عموما ملي كنتكلموا على ان نومبر نيجاتيف اش كنا قلنا ياك هذيك لا droite غراديول لا droite نيميريك هي هذه موان 2 موان 1 موان 2 موان 3 موان 4 موان 5 ها هي موان 5 هنا موان 3 اش قلنا اللي اليمين هو الكبير اذا موان 3 supérieur à موان 5 اذا b supérieur à b b supérieur à a مزيان بالنسبه للدوزيام كا عندي a un nombre positif b un nombre négatif automatiquement a est supérieur à b كما بغى يكون العدد الموجب كبر من العدد السالب troisième cas عندي 11,25 et 11,05 هنايا شنو عندي دو نومبر بوزيتيف اذا شكون اللي جا على اليمين الا خديت لا droite غراديوي هنا لو زيرو هنايا مثلا 11,05 وهذه 25 معناها هنا غتكون 11,25 شكون اللي على اليمين هذا اللي هو a donc a supérieur à b quatrième cas عندي a égale à moins 11 b égale à moins 10,5 مزيان moins 11 moins 10,5 نديرو ثاني لا droite غراديوي ونشوفوا كل واحد فيهم فين جا اذا كان هذا هو لو زيرو moins 10,5 moins 11 هنا moins 1 moins 2 moins 3 هنا moins 10 مثلا moins هذه moins 11 وهذه moins 10,5 alors شكون اللي جا على اليمين هذا اللي هو b donc b supérieur à a بقى لنا لو dernier cas 1,123 et 1,173 اذا شكون اللي كبير بطبيعه الحال هو هذا لان هذا بحال هذا دونك سينا دونك b supérieur à a المهم هاد القضيه ديال لا كومباريزون اونتر دو نومبر ريلاتيف
نعقلوا على هاد لي زيكزومبل باش ممكن نديروا لا كومباريزون. مزيان هنا ملي كنتكلموا على النومبر غولاتيف ضروري نوقفوا على دي تيرم كنستعملوهم مهمين بزاف. اول حاجه بعدا شي حاجه اللي هي كونفونسيونيل، ممكن نكتب 5 ممكن نكتب بلس 5، معناه النومبر بوزيتيف سي با لا بين ديكريغ هاد لو سين بلس، ولكن بالنسبه لو نومبر نيجاتيف ضروري مثلا عندي موان 3 ضروري خصني نسبق هذيك الموان 3. هذه الحاجه الاولى. الحاجه الثانيه في لي نومبر غولاتيف هو ان عندنا ce qu'on appelle la notion de la distance à zéro. La distance à zéro هي le nombre de graduations entre le 0 et le nombre relatif. Ce qui fait le nombre de graduations معناه le nombre ديما غيكون positif. فكنقول ان الى عندي مثلا الى عندي moins 3 la distance à 0 de moins 3 ياك هي 3. معناه مثلا هذه هي لا droite graduée، هذا هو لو 0 moins 1 moins 2 moins 3. ناخذ مثلا هنايا 7 مثلا. هنايا لا ديستونس ا 0 ديال moins 3 هو شحال كاين ديال لي graduations حتى للزيرو 3. اذا لا ديستونس ا 0 هي 3. مثلا خديت لو نومبر 7 هذه باينه 0 1 2 3 حتى 7. اذا لو نومبر هو 7. Donc la distance à 0 هي 7. مثلا خديت moins 10,5 la distance à 0 هي 10,5. إلا خديت مثلا 3 sur 8 moins 3 sur 8 la distance à 0 هي 3 sur 8. إذا اللي غنستافدو أن la distance à 0 est toujours positive، ديما كتكون موجبة. هذه الحاجة الأولى. مزيان عندنا لا نوسيون الثانية اللي خصنا نتفقوا عليها من غير لا ديستونس ا 0 هما جوج د الحوايج. الحاجه الاولى هي ملي كنتكلموا على لوبوزي دان نومبر. لوبوزي دان نومبر مثلا وهذا هو لو برانسيپ اللي كيتبناو عليه النومبر غولاتيف. حنا كنا كنعرفوا لي زونتي ناتوريل ياك، كنعرفوا 0 1 2 3 4 5 6 انسي دو سويت. دابا ولينا كنتكلموا على لي نومبر غولاتيف، ولينا كنتكلموا على نومبر نيجاتيف. معنى حنا كنا كنعرفوا لي نومبر بوزيتيف ما كناش كنعرفوا لي نومبر نيجاتيف. ولاو عندنا دي نومبر نيجاتيف. كيفاش ولا عندنا موان 1؟ بحال عندنا هذه واحد المرايه وكنديروا لوبوزي ديال 1. الغوفلي ديال 1 في هذه المرايه هو موان 1، ديال 2 هو موان 2، ديال 3 هو موان 3 موان 4 موان 5 موان 6. كنقول ان موان 6 et 6 ont la même distance à 0 اللي هي 6. اذا كنقول على 6 et moins 6, 6 et moins 6 sont deux nombres opposés. On dit que 6 et moins 6 sont deux nombres opposés. Sont deux nombres opposés, maintenant ils ont la même distance à 0 ou ils ont deux signes opposés. Il y a un positif ou un négatif. Quand on dit la 6 est l'opposé de moins 6, ou quand on dit moins 6 est l'opposé de 6. Exemple 3, moins 7 et 7. 1,2 et moins 1,2. مزيان. اشنو هو l'opposé ديال 0؟ oui mais إذا هذا لأن أصلا لا ديستونس à 0 هي 0. إذا لو 0 هو العدد اللي l'opposé ديالو هو نفسه. ما باقي الاعداد الا كان بوزيتيف لوبوزي ديالو غيكون نيجاتيف، الا كان نيجاتيف لوبوزي ديالو غيكون بوزيتيف. هذا بالنسبه لوبوزي دان نومبر. غيبقى عندي لا ديرنيير نونسيون في هذه لا بروميير بارتي اللي هي لانفيرس. اذا لانفيرس غنستعملوه بلا غنستعملوا الكوسيون ياك، بلا غنديروا لا ديفيزيون، ولكن غنتكلموا عليه دابا باش نوليو نفرقوا ما بين لوبوزي اللي تكلمنا عليه دابا ياك. L'opposé ديال A هو moins A ou l'inverse. L'inverse d'un nombre relatif. مثلا l'inverse ديال A هذا l'inverse ديال A هو moins A هو 1 sur A à condition يكون A différent de 0 لأن إذا كان 0 ما عندوش l'inverse. معناه l'inverse ديال 3 هو 1 sur 3.
l'inverse de moins 2 هو moins 1 demi, l'inverse de moins 5 هو moins 1 sur 5, l'inverse de 3 sur 8 هو 8 sur 3. المهم حنا مبدئيا ما كنتكلموش على لي كوسيون, ولكن الا خدينا مثلا l'inverse ديال 1 demi راه هو 2 اللي هي 2 sur 1 اللي هي 2. اذا تعرفنا على لوبوزي, تعرفنا على l'inverse. بطبيعه الحال من بعد la deuxième partie غادي نتكلموا على les opérations sur les nombres relatifs. Donc بالنسبه لي زوبيراسيون بطبيعه الحال عندنا فيها دو بارتي, كاينه لاديسيون اي لا سوستراكسيون. لا دوزيام بارتي تدخل فيها لا ملتيبليكاسيون اي لا ديفيزيون. مزيان, هنا بعجاله من بعد غنديروا دي زيكزامبل. هنا بطبيعه الحال غادي نشوفوا شنو هما القواعد اللي كنخدموا بهم في لاديسيون اي لا سوستراكسيون. خصنا نتفقوا على واحد الحاجه, لي 4 اوبيراسيون اللي كنعرفوا اللي هما لاديسيون, لا سوستراكسيون, لا ملتيبليكاسيون اي لا ديفيزيون, واخا كنسميوهم لي 4 اوبيراسيون هما نورمالمون كاين غير جوج, حيت لاديسيون ولا سوستراكسيون راه حاجه وحده. حنا نشوفوا هادشي من بعد. اي لا ملتيبليكاسيون ولا ديفيزيون راه حاجه وحده. المهم هادشي غادي هذه الاولى وهذه الثانيه. نبقاو في الاولى لاديسيون ولا سوستراكسيون. القواعد اللي عندنا, القاعده الاولى الا كان عندنا دو نومبر بوزيتيف لا سوم ديالهم كتكون ان نومبر بوزيتيف. مزيان. الا كان عندنا دو نومبر نيجاتيف لا سوم ديالهم ياك اللي كنديروا لاديسيون كتعطينا نيجاتيف. ولكن ملي كيكون عندي ان نومبر بوزيتيف وكيكون عندي ان نومبر نيجاتيف, هنايا غنخدموا بواحد الخاصيه. نشوفوا هاد الجوج الاولين, نشوفوا دي زيكزامبل. نديروا ان اكزامبل 3 بلس 5 كلنا عارفين انها ايكالا 8. 3 est un nombre positif, 5 est un nombre positif. معناها لا somme ديالهم غتكون un nombre positif. Un deuxième exemple, مثلا moins ولا plus de nombre positif, plus 11 plus 7. اش قلنا قبيله؟ قلنا لو نومبر بوزيتيف سوا نكتبوا هذيك لو سين بلس ولا ما نكتبوش. في هذا لو كا كنديروا لاديسيون سكيفي غتعطيني 18 سوا نكتب 18 ولا بلس 18. هذا باين. راه نشوفوا الا كان عندنا دو نومبر نيجاتيف. دو نومبر نيجاتيف لا سوم ديالهم كتعطينا ان نومبر نيجاتيف. باغ اكزومبل موان 4 بلس موان 7 غتعطيني موان 11. متفقين ياك؟ مثال اخر موان 10 بلس موان 13. شنو كنديرو؟ كيكون ان نومبر نيجاتيف وكنديرو لا سوم, اذا موان 23. اذا هذا بالنسبه الى كان دو نومبر كيون لو ميم سين سواء بوزيتيف ولا نيجاتيف, كنحطوا لو سين ديالهم وكنديروا لاديسيون, يعني كنجمعوا لي دو ديستونس ا زيرو الا بغينا نعرفوا. هنايا الا كان ان نومبر بوزيتيف يا نومبر نيجاتيف, هنا كنقولوا شكون اللي كيغلب. معنى اللي كيغلب اللي كبر, اللي عنده لا ديستونس ا زيرو بلوتو, اللي عنده لا ديستونس ا زيرو لا بلو غروند هو اللي كنحطوا له لو سين ديالو هنايا في لاصون. اكزومبل عندي موان 5 بلس 11. كنقول مع راسي عندي هنا موان 5 عندي هنا بلس 11. هذا ان نومبر بوزيتيف وهذا نيجاتيف. لا ديستونس ا زيرو ديال بلس 11 هي 11 ولا ديستونس ا زيرو هنايا هي 5. شكون اللي عنده لا ديستونس ا زيرو كبر هو 11. لو سين ديالو بلس, اذا غندير بلس باقي ما كملتش. وكنديروا لا سوستراكسيون, معناتها كنديروا لا ديفيرونس اونتر لي دو نومبر. اذا 11 موان 5 هي 6, alors il y a plus 6. Un autre exemple, moins 13 plus 8. عندي دو نومبر ياك ديفيرون, واحد بوزيتيف الاخر نيجاتيف. شكون اللي عنده لا ديستونس ا زيرو كبر هو موان 13, لو سين ديالو نيجاتيف, اذا نحط موان وكندير لا سوستراكسيون, معناها كندير الكبير ناقص الصغير ولا سميوها كيما بغيتو تسميوها. المهم كندير لا ديفيرونس اونتر لي دو. 13 moins 8 égale 5. Alors, la somme diagonale est un nombre négatif. Nous la multiplication et la division.
La dernière partie في هذا الكور هذا هما la multiplication et la division. دونك بالنسبه لا multiplication la division القاعده اللي كنخدموا بها سهله. عندنا 3 ديال لي كا. عندنا الا كان عندنا بوزيتيف حيت غنخدموا فوا ياك فوا بوزيتيف كيعطينا بوزيتيف. دوزيام كا الا كان عندي بوزيتيف فوا نيجاتيف كيعطينا قلنا فوا ياك كيعطيني نيجاتيف. troisième cas الا كان عندي نيجاتيف فوا نيجاتيف كيعطيني بوزيتيف. هذا هو اللي خصنا نعقلوا عليه. هذا الطابلو هذا كيلخص لينا هذه الفقره هذه وداكشي اللي كنقولوا على لا ملتيبليكاسيون كنقولوا على لا ديفيزيون. مزيان. اذا معناه الا كان عندي لا ملتيبليكاسيون دو دو نومبر دو ميم سين لاحظوا معايا بلس فوا بلس و موان فوا موان ديما كيعطيني بلس. ولا ملتيبليكاسيون دو دو نومبر دو دو سين ديفيرون معناه واحد بلس لاخر موان غيعطيني نيجاتيف. اكزومبل موان 5 فوا موان 4 بويسكو عندي دو نومبر نيجاتيف معناه عندهم ميم سين الوغ لو برودوي غيكون بوزيتيف. ومزيان نتعلموا اول حاجه نبدا بها نحط لو سين من بعد ندير لا ملتيبليكاسيون ديال لي دو ديستونس ا زيرو معناه نسالي سين 4 فوا 5 صافي 20. اكزومبل اخر موان 11 فوا موان 5 وهنا ردوا البال اشنو عندي نيجاتيف فوا نيجاتيف بوزيتيف 11 فوا 5 صافي 55. غنديرو troisième cas moins 8 fois 3. لاحظوا معايا عندي deux nombres de signes opposés. هذا بوزيتيف الاخر نيجاتيف معناه لو برودوي غيكون نيجاتيف. 3 fois 8 صافي 24. الوغ هكذا نكونوا طبقنا هذه القاعده اللي تكلمنا عليها. اخر حاجه غنتكلم عليها هي لا ديفيزيون. داكشي اللي كنقولوه في لا ملتيبليكاسيون كنقولوه في لا ديفيزيون. اكزومبل عندي 25 divisé par moins 4. هاد 25 divisé par moins 4 نورمالمون لا ديفيزيون هذا بوزيتيف اخر نيجاتيف معناه ان الكوسيون غيكون نيجاتيف. وبقى خصني ندير 25 divisé par 4. كنعرفوا ان ياك هادشي شفتو واقيلا في البريمير وكذا ملي كنبغيو نقسموا عدد على عدد هو الضرب ديال العدد الاول في مقلوب العدد الثاني. دونك راه هي المهم نعاودو نديرو القاعده فوا موان 1 سور 4. متفقين على هادي ياك؟ الوغ 25 فوا موان 1 سور 4 هذا غيكون نيجاتيف اللي هي 25 سور 4 اي هادي اما نخليوها بحال هكا ولا نعطيو لا فورم ديسيمال 12.5 اذا هي 6 25 دونك موان 6.25. اللي مهم عندنا حنايا هو اننا نعطيو لو سين ديالو نيجاتيف. جيسبر ان الشرح في هذا الدرس الاول راه واضح وكنتمنى انكم تخدموا على دوطخ اكزومبل باش ممكن اننا نثبتوا هذه القواعد ديال لي زوبيراسيون سور لو نومبر ريلاتيف. شكرا لكم على المتابعه الى درس لاحق ان شاء الله. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.